اللهم آنس وحشتي، اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني، منه ما جهلت وارزقني، منه ما جهلت وارزقني، تلاوته آناء الليل وآناء النهار، تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين، واجعله لي حجة يا رب العالمين، اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين.